بسم الله. السلام عليكم. هذا نداء نوجهه لوزيرة الثقافة. دوك سيت اون لونغ فيديو راح نقسمها اون بارتي كيما درت مع النداء اللي وجهته لوزير الرياضة. كل بارتي نتريتي عليها ان سوجي. لا بروميير بارتي راح نهضروا على السينما. دركا درتو نتوما دي زاسيز باش تستمعوا لي بروفيسيونيل و لي اسوسياسيون لي سيني كلوب باش يعطوكم الاقتراح تاعهم. انايا جو في بارتي دونك ان سيني كلوب. ما رانيش ان بروفيسيونيل دو سينما، جو سوي ان سينيفيل ان فان دو سينما. سوا راني نتفرج دي فيلم في الدار سوا راني نروح لدي سال دو سينما. بصح كاين مشكل، انا نسكن في بومرداس. بومرداس ما فيهاش اون سال دو سينما. تقول لي تاع لوانسي تاع اليسر هذيك يديروا فيها غير مسرحيات لي زونفون. صح، انا باش نروح السينما راني نروح حتى لالجي. نهضروا نديروا اون بتيت كومباريزون بين الجي وبومرداس. الجي وبليده فيها غير اون سينماتيك وما تخدمش دايما، وانا امون افي بليده كومبلي فيها سينما وحده انا تجيني بيزار. ما عليناش. الجي فيها سينما ابن خلدون، فيها سينما ابن زيدون، فيها سينما كوسموس الالفا والبيتا تسمى فيها دو سال، فيها الفيلماتيك زينات، فيها السينماتيك دالجي متحف السينما، فيها السينما اولمبيا، فيها سينما تاع الهلال، فيها سينما تاع الشباب اللي دركا ولت مسرح الجي الوسطى، فيها سينما تاع الساحل، فيها سينما تاع الابياريه، وفيها سينما جديده اللي دارها البريفي في حيدره. سينما تاع رويبه راهي مغلوقه من عام جدي وجداتي. رغايه يا عجبه ما فيها السينما، تجيكم هذه حاجه نورمال. عين طايه ما فيها السينما. انا نهضروا غير على الجي ما نروحش بعيد. الدراريه فيها سينما طروادي دارها ان بريفي تما نروحوا لوهران فيها تروا سينما. بصح واش راني نشوف غير السينما تاع السعاده اللي راهي لاباس. لي دو زوتر سينما يخدموا غير في الفيستيفال انترناسيونال تاع الفيلم اراب. ما عليناش. سينماتيك تيزي وزو عندنا اون سول صال سينما ما هدرناش. عنابه باتنا ديرنييرمون باش غادي نفتحوها سينما الجيريا في الجي. غادي راهي مازالهم يخدموها الله يعاونهم. سينما افريك بلوز موا صافا. السينما تاع سيرا مايسترا راهي دير لنا زمان. انا كنت نحضر لي كونسير تاع الميطال، دركا راهي دير غير مسرحيات للدراري. ما عليناش. السينما تاع المونغار راهي حابسه. ما عليناش. بصح باب الزوار ما فيها السينما. سي بيزار. ما نهضرش على الجلفة، ما نهضرش على المدية، ما نهضرش على سكيكدا، ما نهضرش على سيدي بالعباس، ما نهضرش على مستغانم، على تيرت، على أضرار، على أم البواقي، سوق هراس سينما. اي اونكور الصيف حتى يا عجبه داروا اون بيتيسيون باش نديروا لهم اون سال دو سينما. انا جو دوموند با حاجه كبيره، معليش يا سيدي. قال ما عندناش بودجي وقال رانا سي دي بروجي غير اللي ياكلوا دراهم. اون فا ايسيي دو بروفيسيوناليزي الحيه. قال نقدروا نديروا دي بري دي زومبران على البونكا، نبنوا اون سال سينما كي سوا ان تياتر على فوا. تسمى منها دير فيها مسرحيات ودير فيها سبيكتاكل تاع ميوزيك ودير فيها دي بروجيكسيون دو فيلم. و جو دوموند با دي فيلم 2020 2019 الاخرين التالين اغرو بودجي تاع هوليوود. لا، نجيبو غير دي فيلم خفاف. الهند يبيع فيلمات الخاص، لا كوري تبيع فيلمات الخاص، الجابون راهو يبيع فيلمات الخاص. ومو الشعب تاعنا يتقف. انا نبغي نخرج نروح السينما مع الفاميليا تاعي مع صحابي، كاين وين نخرج نروح نزهه. مانيش اوبليجي نشوف انا فيلم تاع لي ستوديو دي سي ولا تاع والت ديزني ولا تاع مارفل. نشوف غير فيلم خفيف يا صاحبي. شوفوا دي فيلم الجيريان او موا كاين وين نبروجوتيهم، ماشي غير الجي. انا بومرداس نقدر نروح لالجي ولو كان ما عنديش طوموبيل قال نروح غير في النهار ونهار نكون خدام بالبيس. كي ندير انا حبس خدمتي باش نروح السينما في الليل. سواء عندك طوموبيل سواء ما عندكش ما تروحش. واللي ساكن في ام البواقي كي يدير باش باغي يروح السينما جامي شاف سينما في حياته، ما يشوف جامي يحضر نوغا با اون اكسبيريونس تاع السينما. انا مون افي سي با نورمال. لازم او موان اقل ايمان كومان ديبي نديرو اون سال دو سينما دون شاك ولايه. نديرو دي بري من عند البنكه نبنوهم ونرجعوا سيت ان انفستيسمون ا لون تيرم. نرجعوا هذاك لو بري بلي تيكي بلي بلاص اللي نبيعوهم. ماشي طول طون دير دي فيلم، دير دي سبيكتاكل دو ميوزيك، دير دو تياتر بالدراهم تاع اللي يدخلوا هذوك الناس. دير دي فيستيفال
فيستيفال ناسيونال ولا فيستيفال انترناسيونال؟ راني نشوف انا فيستيفال انترناسيونال تاع الفيلم اراب في وهران سي اون بون شوز، تاع الفيلم ميديتيرانيا في عنابه سي اون تري بون شوز. سيني ديزير اون انيسياتيف اللي داروها ديرنييرمون في بسكرة اضرار والاخر حاجه شويبه. بصح كاين 3 فيستيفال غير في الجي، ما نقدروش شاك ولايه نديروا لها ان فيستيفال بروبر ليها. فيستيفال دو فيلم افريكان، فيستيفال جو سي با انايا دو فيلم فانتاستيك، فيستيفال دو فيلم دومور، فيستيفال دو فيلم دورور. نهضروا على الصناعه السينمائيه، علاه ما نخرجوش شويه من الافلام تاع لي فيلم دو غير بور ني با دير لي فيلم تاع الثوره. سا كوت ترو شير، سا دوموند ان بودجي كولوسال باش دير لي كوستيم، باش السلاح لي زيكسبلوزيف راهم دراهم كبار. علاه ما نديروش دي بتي فيلم انتيليجون، نديرو دي فيلم اللي ما ياكلوش بزاف دراهم، بازي على الكاليتي والكونتيتي توت اون اسيون تاكل موان دو دراهم بوسيبل. هاو كاين لي زوستراليان ولي زاميريكان كيدير لي فيلم تاع خوف، فيلم دورور، او يديروا لي في شامبرا يا ناس. اللي شاف ساو اس ا دبليو ال ديروه في صال دو بان يا ناس، دخل لهم دي مليون دو دولار وفيلم شباب بازا على السيناريو، بازا على لو جو تاع لي زاكتور. ديروهم لي في صال دو بان، دير لي فيلم يا ناس في صال دو بان. ما نقدروش نديرو دي فيلم غير في شومبرا، غير في شالي يدير لي بازيلي. يا سيدي اون فا سكونسونطري، كل بلاد عندها الاخر الاختصاص تاعها. حنا قال نديرو اختصاص تاع الفيلم تاع الخوف، فيلم تاع خلايع، فيلم دورور. قال الجيري سبيسياليست في الفيلم دورور، دير فيلمات غير في شنابر، غير في لي شالي، ونديرو فيلم وندخلوا للساحه العالميه يا صاحبي. ماهيش حاجه كبيره. Je ne demande pas un financement, je demande juste l'organisation, la création de comités. كاين لي بينيفول، حنا اون ني بينيفول باش نطوروا السينما في الجزائر. ونهار يطور السينما ندوروها بروفيسيونيل دراهم وكلش. مي بور ديبوتي اون ني بري ا اتر بينيفول. ما حنا ماذا بينا الفيلم تاعنا يتكسبورتيو في الخارج ويقولوا شوفوا لي سينما الجيريان، لي زاكتور الجيريان. ماذا بينا حنا لي زاكتور يعيشوا من الفن تاعهم، ماشي في الوقت الفراغ تاعو يجي يمثل والوقت الاخر هو راه يخدم كونطابل ولا محامي ولا يخدم في حانوت ولا يخدم حمال ولا. سي با نورمال. ماذا بيا ان اكتور يعيش بالمهنه تاعو. بون في هاد لابارتي راني باغي نهضر على الكوسبلاي اللي دخل في الجزائر ابارتير دو ديزون 2012 اللي بدا ينتشر. سا ديسيبلين اللي الله سيدوي بزاف لي جون واللي ils ont commencé à l'adopter واللي تمكنوا منها. Ils ont beaucoup avancé durant ces dernières années. On a eu même un champion اللي مثلنا في un festival en Tunisie في المونزاي، عادل بن يحيى، اللي نوجه له تحياتي. واللي il suit de très près la scène internationale en matière de cosplay. عندنا des cosplayers de talent كيما تكالين جمال. On a même des filles et beaucoup de filles. باش ما تقولوش c'est une discipline qui touche uniquement les garçons. Qu'est-ce que le cosplay? Je vous laisse faire des recherches et le découvrir par vous-même pour connaître plus de détails. Il y a des festivals au niveau international concernant la discipline. Oui, les Algériens, ils ne sont pas présents. Oui, juste sur Wikipédia, quand on parle d'Afrique du Nord, on parle du Maroc. Le festival de Casablanca, le manga Afternoon, le festival de Tanger, le manga Expo, on parle de Tunisie, du Banzai. Mais l'Algérie, le festival international dessiné d'Alger, le FIBDA, mais بيناش. Le festival, il a connu 2 éditions, on n'en a plus entendu parler malheureusement تاع بجاية. ما بيناش. بالفestival de bande dessinée تاع تيزي وزو ما بيناش. الفestival اللي a connu في الاخر في قسطنطين ماشي باينه. ما عليناش. انا سكو جي بروبوزي كونستيتوي ان فون دركا كيما الميساج تاعي اللي وجهته للمينيستر دو توريزم كونسيرنون لي مانكان الجيريان اللي نديرو لهم ان فون، نديرو دي كارت دابوني، نديرو دي ديفيلي بور فينونسي لي فواياج تاع هاد لي مانكان في لي زوتر بيي ويمثلونا في لي كومبيتيسيون انترناسيونال. لا ميم ايدي نابليكوها في الكوسبلاي باش لي كوسبلاير الجيريان
ما نقولوش نديروا لهم دراهم يخدموا بالكوسبلاي، نو، نخلصوا لهم دي فواياج باش يروحوا اون تونيزي شاكاني، يروحوا للمروك شاكاني، يروحوا لي زيتازوني، يروحوا لا فرنسا، يروحوا للجابون. درك نقول لكم لا ليست تاع لي ديفيرونت كونفونسيون دو كوسبلاي au niveau mondial. لازم à mon avis l'Algérie تكون حاضرة. C'est un peu comme les Jeux Olympiques كيما الشامبيونات دو موند. قال لازم les Algériens يكونوا حاضرين باش يمثلوا لو كوسبلاي الجيريان. Je ne cherche pas des médailles ولا des coupes ولا des titres honorifiques. لا جابوهم راهي مليحة عليهم و c'est un petit plus pour l'Algérie. mais ما جابوهمش au moins قال كاين une communauté geek, une communauté otaku في الجزائر، كاين des cosplayers في الجزائر. نعرفوا بلو كوسبلاي on a des mangas algériens لا لا، on a des bandes dessinées algériennes لا لا، on a كيما محلى ريفيست، كيما سوبر معاشو، كيما بوزيد. on a des BD algériennes، on a des comics algériens رايس حميدو. علاش ماشي نديرو des cosplays de la culture algérienne on l'exporte، تاع des personnages de manga algériens on l'exporte في الخارج؟ pourquoi pas؟ on finance. كاين pas mal de bénévoles اللي sont prêts، كل واحد 10,000 50,000 100,000 ونلمو نديرو ملمه. سي كوم سا. انا جو دوموند دو مينيستير دو لا كولتور يدير ان كوميتي اللي يستكلف بلورغانيزاسيون، ماشي فينانسمون، ما نحتاجوش دراهم، جوست اون نو زورغانيز هاد لي فواياج باش نبعثوا لي زامباسادور دو كوسبلاي الجيريان في الخارج، باش اون شونج ليماج تاع l'Algérie. نعطيكم دي زيكزامبل تاع لي كونفونسيون هادو. اون برون باغ اكزومبل لا بلجيك عندهم لو جيم بلاي، اون برون لو كندا عندهم لو ايكون، لو رويوم عندهم لا ميكون، عندنا l'Allemagne عندها اني ماجيك، عندنا لي زيتازوني مع تاع سان دييغو لو كوميكون سي اون ليجوند، عندنا فنلند عندها انيميكون، عندنا ميم فيستيفال في العراق، العراق اللي عندهم اون غير سيفيل وصار لهم مشاكل وعندهم فيستيفال صاحبي. لا فنلند انيميكون، ريبوبليك تشيك انيمي فيست، عندنا لا سويس لا جاباني مانجا نايت، لا فانتزي بازل، البرازيل عنده الانيمي فريندز. لا ما نبعتوهمش صاحبي البرازيل، نبعتوهم لاشين، نبعتوهم جابون. جابون عنده الكوميك ماركت، عنده لو وورلد سميت، لو وورلد كوسبلاي سميت. لا كوري دو سود عندها الكوميك وورلد. Imaginez des Algériens في الجابون، في لاشين، في لاكوري، في الإيرلند افيك لير تيكون، في لاسويس يمثلوا البلاد. البرتغال عندهم إيبيرانيم، البرتغال اسبانيا ماشي بعاد، ما نقدروش نبعثو تاعنا لتما. الدنمارك عنده الجي بوب كورن. لو ماروك راهي غير هنا صاحبي. الاسبانيا عنده لو صالون ديال مانغا دي برشلونة. لا سويد عندها الابكون. قال شاكاني اون شوازي، قال 7 ولا 10 تاع لي كوسبلاير في اي غارسون، كل واحد نبعثوه لان فيستيفال، اون كونفونسيون دو كوسبلاي الجيريان. تما يدير لنا د لا بوبليسيتي على لو كوسبلاي الجيريان، لا كولتور غيك الجيريان. جوست نديرو ان فون، ان اورغانيزم اللي يستكلف بهم. ما نهضروش على لي بتي فواياج هنايا. درك عندنا دي كوسبلاير الجيريان يقول لك نخلص، كاين با مال قالوا نخلص انايا لي فري دو فواياج تاع روح بجايه ولا روح لوهران باغ اكزومبل باش نحضر اون كونفونسيون. ما عندوش وين يبات يا صاحبي. ما نقدروش نخلو لهم دي شامبر في دار شباب، ماشي دي زوتيل، في دور الشباب، في لي زوبرج دو جونيس، نخلو لهم دي لي باش يروحوا. اون بو با لوغ بايي دي بوس يروحوا من شاك ولايه، نبعثوهم باش في الكونفونسيون تاع وهران يكون كاين كاع لي كوسبلاير تاع القطر الوطني، تاع بجايه كاع يحضروا لها، تاع قسنطينه كاع يحضروا لها. هذاك ميم لو فيستيفال il gagne en image en couleur en variété en diversité. كاع يقدروا يشاركوا. هذه او نيفو لوكال ومن بعد النيفو انترناسيونال. مي ميم نيفو انترناسيونال تونس، مروك، فرنسا، اسبانيا، برتغال ماشي بعاد كومام. اون بو لوغ بايي لو تروك لو فواياج، ماشي حاجه صعيبه. كاين des entreprises qui veulent se faire de la publicité, elles sont prêtes à sponsoriser ces cosplayers, à payer leur voyage. بسم الله.
في هاد لا فيديو غادي نهضر على لي كارنافال. علاه حنا في الجزائر ما عندناش دي كارنافال؟ كارنافال كيما تاع ريو في البرازيل، كارنافال كيما تاع فينيز في الطليان. حنا عندنا غير كارنافال واحد في تيزي وزو، ما عندهمش بزاف مني داروها، اون فادير ان اون دو زون هكذاك، ساتيغ لي توريست. علاش ماشي شاك ولايه في الجزائر يكون عندها ان كارنافال بروبر ليها؟ دركا واش يديروا في الكارنافال هادي نخليها لسكان الولايه، هما اللي ثقافتهم تقاليدهم هما يعرفوا واش يديروا. انا نعطي غير الفكره، نعطيكم اون ليست تاع دي كارنافال في الموند مونديالمون كوني، واللي يجيبوا لهم دي توريست ويعطوا اون ايماج دو مارك للبلاد هذيك. حنا اون الجيري اون اون با مين دا كارنافال في وهران وكارنافال دو تيزي وزو اللي اون لو برون بلوز او موان او سيريو كومام. في الالمان عندهم واحد 12 كارنافال، من بينهم كارنافال دو دوسيلدورف. لونغولا ياك غير في لافريك ماشي بعيده بزاف. عندهم كارنافال دو كابيندا، دو لوبيتو، دو لواندا، دو لوبانغو. لي زونتي سي دي زيل يا صحابي، دي زيل صغار على بومرداس ولا على كاش، على بليده ولا. عندهم واحد 12 كارنافال. هاوليك الارجنتين عندهم كارنافال دو بوينوزر، عندهم دو كوريونتس. الاستراليا عندها الماردي غرا باراد في سيدني. الاوتريش عندها الكارنافال ديمست. لا بلجيك ما نقدرش نهضر لكم عليهم كاع، كان واحد 30 كارنافال ولا 32. البيليز، البيليز هي بيناتنا، بيليز بلاد غير صغيره، كاين اللي ما يعرفش مام با بلي اكزيستي بلاد واسمو البيليز. عندهم كارنافال دو سان بيدرو. لا بوليفيا عندها الكارنافال دو لاباز والكارنافال دو اورورو. وباتريموان مونديال يعجبك الحال، لا ايتي كلاسي باتريموان مونديال اون 2008. البرازيل قاع تعرفوا الكارنافال دو ريو جانيرو. الكندا عنده تروا كارنافال، مونتريال، تورونتو، الكيبيك. الكاب فير هي بيناتنا، الكاب فير وين جايه؟ ماشي جايه في لافريك، عنده الكارنافال دو مينديلو. الشيلي عنده الكارنافال دا ريكا. الشيبر هيا يقولوا لي يرحم والديكم، كاين اللي يعرف قبرص وعندهم كارنافال ليماسول. لا كولومبي، لا كولومبي عندهم واحد 5 تاع لي كارنافال. كوستاريكا، كوستاريكا كاين ناس ما يعرفش بليكزيستونس دان بيي ابلي كوستاريكا، عنده كارنافال دو بويرتو ليمون. لا كرواسي، هيا كرواتيا عندهم دو كارنافال، كاستافري تشيكا. كوبا، كوبا اللي عندهم مشاكل وعندهم لومبارغو ايكونوميك وحالتهم حاله، عندهم دو كارنافال، لافان، سانتياغو. الدنمارك عنده كارنافال دالبورغ. الاسبان ما نقدرش نقول لكم كاع لي كارنافال اللي كاينين، من بينهم كارنافال تاع فالونس. لي زيتازوني جوزبرغ، كارنافال تاع لا نوفيل اورليون. بورتوريكو تاع ميامي، تاع نيويورك، تاع اوستين، تاع سان دييغو، سان فرانسيسكو. لا فرونس ما نقدش نهضر عليهم كاع، كاين واحد 50 ولا 65 كارنافال، جو بو با بارلي دو توس. وين هاد الجزائر؟ لا غويان، تعرفوا بلي كاين بلد قازم يتسو تروف في الامريك لاتين يسموه غويانا، عنده 4 كارنافال يا جماعه. لا غوادلوب، هيا الغوادلوب اونيل عندها 4 كارنافال. مارتينيك 2 كارنافال. تايتي عندها الكارنافال دو بابيت. لا غريس عندها الكارنافال دو تشانتي. غواتيمالا، الغواتيمالا يا ناس، غواتيمالا عندها الكارنافال دو مازيتينانغو. الغيني بيسو، هيا الغيني بيسو، بيسو عندها كارنافال. الهندورا عندها كارنافال. الماجر لا هونغري عندها كارنافال كلاسي باتريمون مونديال اون 2009 تاع مواكس. الهند، الهند سي نورمال عندها دي كارنافال. الهند تاريخ. الاندونيزي باش ما تقولوش كارنافال ما عندوش علاقه بالاسلام والمسلمين ما يديروش دي كارنافال، هاي الاندونيزي اكبر بلد مسلم يا اصحابي، عندهم دو كارنافال. كوتا سولو. الطليان كيفاش ما كاش دي زالجيريان يشاركوا في الكارنافال دو فينيز؟ هذه نورمالمون المينيستير دو لا كولتور لوي ميم يفينونسي اللي يروحوا الكارنافال دو فينيز باش يريبريزونطو الجزائر. كارنافال تاع الجامايك. ليشتنشتاين، تعرفوا بلي اكزيستي بلد في اوروبا يسموه ليشتنشتاين؟ يبقى عنده الكارنافال دو شان. لوكسمبور يا ناس، لوكسمبور عنده 6 تاع لي كارنافال. ماسيدوان، مقدونيا، كاين اللي ما على بالوش باردون جو ميكسيت. مقدونيا، شكون يسمع بمقدونيا؟ مالطا، شكون يسمع بمالطا؟ ليل موريس، شكون يسمع بها؟ عندهم دي كارنافال. المكسيك عنده تاريخ ما عليناش. موناكو عنده كارنافال. نيكاراغوا، بنما، باراغواي.
لا هولندا باينه سي لا هولندا. البيرو عنده 3 كرنفال، الفلبين عنده كرنفال دو كاليبو، البرتغال عنده 12 كرنفال، ريبوبليك دومينيكان عنده لو تhéâtre دونسي دو كوكولو باتريموان مونديال en 2008. لو رويوم سلفادور عنده الكرنفال دو سان ميغيل. لي سيشل راه غير في افريقيا، عنده كرنفال دو فيكتوريا. لا سلوفيني كاين اللي ما يديرش الفرق بين سلوفينيا وسلوفاكيا والريبوبليك تشيك، وعندهم كرنفال دو كورنتي باتريمون مونديال en 2017. راهي غير جديده، غير في 2017 كلاسي باتريمون مونديال. لا سويس عنده شحال راني نشوف واحد 25 27 كرنفال. ريبوبليك تشيك عندها كرنفال دو لينيكو باتريمون مونديال في 2010. لا تايلاند عندها كرنفال دو بوكيت، ماوش يجيبلو لي توريست. تونس يا صحابي راهي غير هنا جيراننا جوارينا، كرنفال دوسو في سوسة. اوروغواي، فينيزويلا الكرنفال ديل كالاو باتريمون مونديال en 2016. كومون سا سفي دزاير كاين اللي ما يعرفش ما واش معناها ان كارنفال. علاش ما كاش؟ راني شافي خطره دارونا اون نوزا اورغانيزي ان بال ماسكي في الباشا كلوب. علاش ما عندناش ثقافه تاع البال ماسكي؟ علاه اون اورغانيز با سو جور دو مانيفيستاسيون؟ عندنا ان موزي متحف تاع لا راديو، صح؟ لا ديرنيير فوا رحت 2 3 فوا هذا العام لو موا اللي فات مع لا فام تاعي باش نعرفها بلو موزي د لا راديو. مغلوق، ما نو كومنت. علاش ما نديروش ان موزي متحف تاع التلفزه الجزائريه؟ مادام درنا تاع الراديو نديرو موزي دو لا تيليفزيون. علاش ما عندناش ان موزي ناتوريل؟ الموند اونتي عنده دي موزي ناتوريل. وشنو ان موزي ناتوريل؟ شيرشي في انترنت افيك بلوس دو ديتاي. انا ما نطولش عليكم، ديجا راني طولت في لا فيديو. موزي ناتوريل علاش ما عندناش ان اكواريوم؟ وزير الصيد البحري، بوركوا نو نافون با عندنا ان موزي اكواتيك موديست قدام لي غروت ميرفيوز في زيامة من سوريا. بصح علاه ما عندناش في شاك ولاية ساحلية ان موزي اكواتيك فيه دي زيكسبوزيسيون تاع لي بواسون تاع النباتات البحريه باش يتقفوا لي زيكولي لي زيتوديون اللي يديروا باغ اكزومبل تاع الهندسه البحريه في ديال ابراهيم كي يكون عنده ان ستاج ولا هو يكون عنده دي موزي يروح يفيزيتيهم. لي زيتوديون لي زيكولي صغيوطين تديهم سورتي سكولير. انا في حياتي في بومرداس وج لو دي بيان وراه غايدتني داروا لنا اون سول سورتي سكولير في حياتي، جابوا لنا بوس وما داوش تو الموند. الفالي نشاركوا في ان كونكور ونربحوا، وربحت في السيام ماني شافي باش يدونا المقام الشهيد المتحف المجاهد. تكمر بيا صاحبي، هذه تسميها سورتي سكولير نتايا؟ التلاميذ تاعنا ما عندهمش دي سورتي سكولير. وعلاه ما عندناش لي بيس في بلادنا؟ ما تقدرش كل شهر دير له متحف؟ على حنا ناقصين متاحف في بلادنا؟ ما كاينش غير مقام الشهيد في الجي، ما كاينش غير متحف المجاهد ولا متحف تاع الارمي. علاه ما تديش الموزي دي زانتيكيتي دي زار اسلاميك؟ علاه ما تديش الموزي ناسيونال دو باردو؟ علاه ما تديش باستيون 23 دار خداوش العمية دار عزيزة؟ علاش الموزي تاع لون لومينور؟ علاش الموزي دي بوزار موزي ناسيونال دي بوزار؟ علاش عندنا دي موزي سبحان الله؟ كاين اللي نا جامي اونتوندو بارلي دو سي موزي. سي غراف. غير مقام الشهيد هذا واش ربحت الجزائر؟ مقام الشهيد تخرج لي تلميذ مقام الشهيد، ودي بتيت زاجونس خرجتي كجده خرجه للشريعه. مي سا فا با. ديروا لنا اون ايدي اوريجينال موزي تاع لي فواتور تاع بكري. ما تجيبليش لي فواتور دو سبور هادوك دي مليون دو دولار، ما تجيبهمش. دي فواتور قال انايا نروح للمتحف. انا ما نقدرش ندير موزي تاع طيارات كيما الامريكان، ما نقدرش ندير موزي تاع البوابير وتاع السمانه كيما الامريكان، ندير موزي تاع طوموبيلات. نروح نتمشى نشوف طوموبيلات تاع لي زاني 30 تاع لي زاني 40 تاع لي زاني 20، طوموبيلات تاع بكري ناخذ معاهم تصاور. تجيب دي توريست صاحبي. ما سيرك، بارلون دو سيرك. نقدروا نديروا ان بتيت انستيتو داخل مع لا فورماسيون دي بوزار اون فورم دي جون
دي بروفيسيونيل تاع لو سيرك. اون كري ان سيرك اللي يدور في كاع لي ولايه، ولا ان سيرك بور شاك ولايه، بوركوا با، باش حنا نستنفعوا بالسيرك. ما نستناوش حتى الطلاينه يجوا يديروا لنا سيرك في بلادنا، توت اون ساشون بلي الاول في تاريخ اللي الى دريسي دي ليون اي دي فوف سي ان الجيريان. قراو على تاريخ تاع سيرك عمار، طلع من تيزي وزو وراح دارها لهم في فرنسا. قراو على التاريخ تاع السيرك. ان الجيريان ا جوي، il a changé, il a changé le monde, il a changé l'image du cirque et c'était un algérien. علاش ما عندناش ان سيرك؟ مصر عندهم ان سيرك، مصر ماهيش بعيده، راه غير في افريقيا. لي تيليسكوب، علاش ما عندناش دي زاسوسياسيون تاع لاسترونومي يشوفوا لي بلانيت النجوم على علم الفلك؟ علاش ما عندناش دي تيليسكوب دون شاك ولايه؟ علاش بلانيتاريوم كاين غير في شنوا، غير في تيبازا؟ علاش ما كاينش ان بلانيتاريوم في شاك ولايه؟ وهذا البلانيتاريوم الا في لو جور جو كروا ان 2018 2019 جديد باش نتفاهموا، ما عندوش بزاف. علاش ما عندناش كيما في الجابون دي كلوب دو كاراوكي؟ هنا ما نهضرش على المينيستير تاع لا كولتور، نهضروا مع لي بريفي. نتوما خصكم دي زيدي باش تستثمروا، ديروا لنا دي كلوب دو كاراوكي، نروح انا مع صحابي نروحوا نغنوا ونزهاو ونحوا على خاطرنا. تقدروا ديروا. تقول لي ما ينجحش، وعلاه لي سكيب روم اللي داروه في سطاولي شكون كان يقول ينجح؟ اللي داروه في وهران باغيين يديروه في تيزي وزو شكون كان يقول ينجح؟ نجح ولا ما نجحش؟ هم لي شان تيليفزيون يضربوا باش يديروا فيه دي زيميسيون. الاخر لازرطاق اللي داروه في الشراقه شكون كان يقول باللي ينجح؟ نجح. وفي سطيف نجح ولا ما نجحش؟ نستناو انه يروح ينتشر في دوت ولايه. لو بينت بول في باينام نجح ولا ما نجحش؟ نجح. نستناو انه ينتشر في غابات تاع دوتر ولايه. شكون كان يقول هادو لي ديسيبلين راح يشوفوا لو جور في الجزائر؟ ils en ont investi ونجحوا الحمد لله، والله يعاونهم والله يرحم والديهم اللي ils ont pris le risque d'investir في ce genre de créneau. alors ديروا لنا دي كلوب دو كاراوكي، يا د لا كليونتيل ما تقلقوش. بيان كاين تاني لي سبيكتاكل الجيريان، علاش ماشي مادام راكم تصوروهم علاش ماشي ديروا اون شان تيلي سبيسيال ديروا فيها غير لي سبيكتاكل الجيريان وتبيعوا حقوق البث لدول اخرى؟ مادام تدير لي مثلا فيستيفال انترناسيونال دو ميوزيك سيمفونيك، علاش ما تبيعش حقوق البث لا شين ميزو سبيسياليزي غير في لا ميوزيك سيمفونيك ولا دوطخ شين تيليفيزي اللي جوارينا؟ علاش ما تاع لا دانس كونتمبورين علاش ماشي نصوروا لو سبيكتاكل ونبيعوه لبرا وندخلوا د لا دوفيز؟ ولا نديروا غير سبيكتاكل ندخلوا شويه دراهم لي تيكي وسا صارت لا نديروه في لا تيليفزيون، ميم نديروه في دي تيليفزيون الجيريان. درك دير لي انا سبيكتاكل في الجي، لي زالجيروا راهم يروحوا يشوفوه، بصح واللي ساكن لي انا في بسكره واللي ساكن لي انا في الغواط ما يقدرش يحضر باش يشوفوا البي باس ديبلاسي، ما عندوش الحق يشوفوا في لا تيلي. دي جاردان بوتانيك عندنا الحامه تحبس هنا الجي برك وداروه لي فرونسي سي غاف. ما عندناش دي زورتيكولتور، ما عندناش دي زاغرونوم، دي زانجينيور في لاغرونومي، ما عندناش دي جاردينيي. عندنا علاه ما نديروش ان جاردان بوتانيك في شاك ولايه؟ تدخل تشوف لي غوز، تشوف لي فلور، تتثقف، تتعرف على لو لونغاج دي فلور، تتعرف على لي غوز، على دي بتيت فورماسيون دو جارديناج باش انت في الجاردان تاعك تغرس دي بتي تروك، تخرج تستمتع. رانا نستمتعوا في الاخر الجاردان تاع الحامه، نستمتعوا تاني في لي زوطخ ولايات تاني. انا ما نديرهمش دي جاردان بوتانيك كيما لو بارك دي غالون اللي سقموه ديرنييرمون باش يولي كلاسي او نيفو انترناسيونال. علاه ما نديروش لا ميم اكسبيريونس في دوطخ ولايات pour plus de tourisme, pour améliorer l'image de marque تاع هادو لي ولايا، pour créer de nouveaux postes d'emploi باش هادو لي انجينيور اغرونوم تاني يخدموا شويه على شهرهم، لي جاردينيي يخدموا شويه على شهرهم اوسي. ماشي حاجه ديفيسيل ولا كبيره ولا جردينا برك يا ناس. جو بونس بلي وصلت لا فان دو لا فيديو، جو سوي سيغتان بلي ما هضرتش على كاع لي كوتي، ونعرض
جميع جزائري انه يبارطاجي معانا لي زيدي تاوعو، باسكو انايا ما نعرفش كلش، ما رانيش عايش توت لي زيكسبيريونس، كان صوالح نسيتهم، كان صوالح بحرولي، كان نامبورتو كي ما يحشمش ما يقولش بلي جياحة يضحكوا عليا، يدزوا معاهم. بارطاجي معنا افكارك، بارطاجي معنا احلامك، ما عندنا غير الجزائر، انا راس مالي غير الجزائر، انا ما عندي غير الجزائر في هذه الدنيا. ومن احلامي انا ما نحشمش بالاحلام تاعي، انا نوم نحلم انه الجزائر كاش نهار تكون باغمي لي بيي لي بلو بويسون او موند. انا سي جامي نخرج كاش نهار نحوس برا ولا كي يشوفوا جزائري نفتخر، قال شوفوا انا الجيريان لا كلاس، ما يضحكوش علينا الجناس، لي زوطخ ما عندهم حتى حاجه زياده علينا. ان شاء الله الميساج يوصل، والله يرحم والديكم. بسم الله. في هاد لابارتي راه عندي اون ايدي نبارطاجيها مع لو مينيستر دو لا كولتور ومام تاع التوريزم والصناعات التقليديه. نقدروا نديروا دي سونتر كولتورال الجيريان سور بلوزيور بيي، كيما كان سونتر كولتورال الجيريان دو باري في فرنسا، نقدروا نديروا سونتر كولتورال الجيريان في لاشين، في لا تركي ديجا راهو كاين لو بروجي، نديروا في الجابون، في لا كوري، نقدروا نديروا في الروس، نقدروا نديروا في الارجنتين، بريزيل، شيلي، ميريكان، كندا. هاد لي سونتر كولتورال الجيريان هادوك الدراهم اللي باغ اكزومبل انا تجيب لي ان شونتور الجيريان ولا شونتور تاع الشرق ولا نعطوا له 10 مليار بور ريان، يجي غير يطنز علينا، غير يقبر بينا ويروح. نبنوهم دي سونتر كولتورال الجيريان في الخارج. قال يا سيدي معليش ما عندناش دراهم باش نبنو دي سونتر كولتورال الجيريان في الخارج. قال لي زومباساد il servent à quoi une ambassade قال في اليوكرين نقولوا لي الله يرحم والديكم elle sert à quoi لا ما عندهاش دي زاكتيفيتي كولتورال ارتستيك. دوك شوفوا غير الجابون واش داير في الجزائر والافريك زعما ماهيش حاجه امبورطونت او سيو دي جابوني ومالغري سا ils investissent. دير لك ليكسبوزيسيون تاع لي زارمور، دير لك لي زيكسبوزيسيون تاع لي بوبي تاعهم لي كيميدول، دير لك دي زيكسبوزيسيون على لا بانتور ولا كاليغرافي تاعهم، يديروا لو تياتر دو نون دخله باطل. عندهم شاك اني لا سيمين كولتوريل دو جابون، لا غاسترونومي، لي راغانا، كل حبوبه شاك اني في الجزائر دخله باطل. عندهم لي كوريان، لي كوريان دركا راهم يديروا شاك اني سيمين كولتوريل تاع لا كوري. الشناوا راهم بداو عندهم ديرنييرمون داروا لنا لو نوفيل اون شينوا في لوبيرا دالجي، وزادوا داروا في الاخر سونتر كوميرسيال تاع باب الزوار باش يكسبورتوا لا كولتور تاعهم هنا في الجزائر. وزعما الجيري ماهيش مارشي امبورطون، ماشي كيما لوروب ولا لامريك لاتين. وراك تشوف شام يديروا، راهم يخسروا دراهم، راهم يستثمروا باش الثقافه تاعهم يجوا يغرسوها هنا في الجزائر. اسكو هما طنح ما يعرفوش يلسون بات ما على بالهمش شام يديروا باش يخسروا دراهم؟ انا تنجانفيستي في لا كولتور الجيريان، نقول لك هذا الاستثمار واش راح يجيب لي. معليش ما عنديش دراهم باش نبني سونتر كولتورال نقولوا في الروس، في لا جيورجي، في اليوكران، في الأذربيجان، في الكيرغيزستان، معليش في لومباساد تتفاهم مع دي بتيت صال سينما، مع لي سيني كلوب، مع لي تياتر، مع دي زورغانيزم كولتورال اون جينيرال في هذيك البلاد. يديروا كيما راهم يديروا عندنا سيكل دو سينما في سينماتيك تاع سينما روس، سيكل دو فيلم ايطاليان، يديروا سيكل دو سينما الجيريان تما صاحبي. كيما بار اكزومبل حنايا في لوبيرا نديرو فيستيفال انترناسيونال دو دانس كونتمبوران ولا دو ميوزيك سيمفونيك. هما تاني كي يديروا ان فيستيفال انترناسيونال دو دانس كونتمبوران ولا ميوزيك سيمفونيك ولا تياتر ولا سينما، حنا نبعثوا تاعنا لي دانسور كونتمبوران تاعنا في تيزي وزو والله لا يهبلوا. اونطونا تهبل دارت الاخرين سبيكتاكل في كيسموه في تياتر ناسيونال الجيريان في ابن زيدون، سيتي سوبرب. سينما الجيريان اون دي بري في لي فيستيفال تاع لا سويس، فيستيفال دو لوكارنو ولا فيستيفال دو فيلم. عندنا دي بري على الانترناسيونال. بابيشا لا ايتي الفو كون سو لو ديز في الاخر نوميني اوز اوسكار في الفيستيفال دو كان. عندنا دي سينياست دو طالون. درك السونتر كولتوريل هذا واش نبروبوزي ياك في بلادنا. اون فا بروندر باغ اكزومبل ليكزومبل تاع لا روسي ولا تاع الالماني. ياك عندنا عباد يقراو اسبانيوليه، عباد يقراو الالمانيه، عباد يقراو الاخر لي روس.
كيت لهم غير الشوماج، غير التشومير، ماشي خدامين. نستخدموهم. دركا الالمان كي دار لي لانستيتو غوت في الجزائر ما يعرفش واش راه يدير، لانستيتو اسبانيول في وهران وفي الجي، لانستيتو سيرفانتيس ما يعرفش واش راه يدير. حنا باغ اكزومبل نديرو اون بيبليوتيك، نديرو اون بي دي تيك، نديرو اون دي في دي تيك. في البيبليوتيك نديرو كتب تاع لو تياتر وتاع لا ليتيراتور الجيريان. لو ترادكتور هذا اللي قرا الروسيه في الجزائر il va nous traduire le livre, il va nous traduire la pièce de théâtre باش الروسي يقدر يقراها بلا لونغ ماتيرنال تاعه. ومن بعد نقدروا هادو لي بوكان، مثلا عندني كاتب يكتب بالعربيه ولا بالفرنسي، ومن بعد نترجموه للروسيه، للالمانيه، للهنديه، للشنويه، يبيع الكتب تاعه برا، يقدر يعيش بالكتابه تاعه، بالروايات تاعه. لو تياتر المسرح كيف السينما في لي دي في دي هادوك قادرين نترجموهم نديرو دي سو تيتر، ولي دي في دي هادوك نبيعوهم، قادرين نديرو دي بروجيكسيون دو فيلم الجيريان افيك دي سو تيتر غريك ولا دي سو تيتر ارجنتان ولا دي سو تيتر بورتوغي. ماهيش حاجه صعيبه بزاف. ونبيعوا لي فيلم تاعنا برا، لي زاكتور لي سينياست يعيشوا بلا برودكسيون سينماتوغرافيك تاعهم. ميم شوز بور لا بون ديسيني، نعرفوا بلا بون ديسيني لو كوميك، لو مانغا الجيريان برا، نترجموهم اون اسبانيول، اون انجلي، نترجموهم اون شينوا، اون جابوني، وخلينا نبيعوا دي مانغا دي بون ديسيني برا، نبيعوهم الاكستيريور. لو بيديست، لو سيناريست، لو مانغاكا، هذاك يعيش بلا بون ديسيني تاعو، ياكل منها الخبز. لي ميزون ديديسيون الجيريان يبيعوا ويخدموا، داخله بلوس في الاقتصاد نون سولمون في لا كولتور. نقدروا كيما هدرت مع لو مينيستر تاع التوريزم بلي مانكان تاعنا اللي يشاركوا في لي كومبيتيسيون انترناسيونال دو بوتي، هادو لي مانكان يعيشوا بالمانكينات تاعهم، لي زاجونس دو مانكينا يعيشوا ويزاكسبورت كيسموه لي توني تراديسيونيل يتباعوا برا. كي نديروا دي ديفيلي دو موند رانا ندخلوا دراهم دلا دوفيز. كي نديروا باغ اكزومبل دي كونسيرتو دو ميوزيك سيمفونيك، لوبيرا دالجي ولوبيرا دورون اللي راح يفتح مع لي جو ميديتيرانيان ان شاء الله، اللي راهم يقراو في ليكول سوبيريور تاع لا ميوزيك سيمفونيك، راح يولي يعيش بالمهنه تاعو، يدير دي كونسيرتو ايور برا. يقدروا ما يعيطوا له بور دي ميوزيك دو فيلم دو تياتر. باغ اكزومبل نديرو دي اكسبوزيسيون دو بانتور دو سكولبتور، لي بانتر تاعنا يعيش من لا بانتور تاعو، من الفن تاعو. الخطاط تاع لا كاليغرافي تاني يعيش، يبيعوا دي طابلو برا. لا ما كاش ان مارشي ارتستيك في الجيري يقدر يبيعوا برا، يبيعوا في لي بي سكانديناف، يبيعوا في لازي، يبيع لا بانتور تاعو. انا تلاقي بدي طابلو يتباع بزوج ملايين ونص سنتيم يا صاحبي، برا على بالك كومبيان دو مليون دو دولار راهم يبيعوا لي بانتور تاعنا. تلقاه في الوقت الفراغ والويكاند تاعو راهو بانتر ويخدم نيمبورت كل خدمه باش يسترزق بها. سي غاف يا ناس. البيديست كيف ومين داك ما عندوش الوقت الور يهمل الفن تاعو باش يوفر لقمه العيش لولادو. علاش ما نفتحوا لهمش المجال باش يبيعوا الفن تاعهم برا، يديروا اسم برا. نقدروا نديروا دي اكسبوزيسيون دو طابي، دو بيجو، دو بوتري، دو سلاله، ويتباعوا برا دي سوفونير. إنا با اوبليجي يجي حتى الجزائر باش يشري دي بتي سوفونير، يشريهم غير تما. نديروا دي بتيت اكسبوزيسيون، نديروا دو لا غاسترونومي، دي زاتوليي باش نعلموهم يطيبوا طيابنا، دي بلا تراديسيونيل. انا مثلا نتعلم في اليوتيوب كيفاش نطيب دلا غاسترونومي، نوجد دي سوشي تاع الجابون ولا دلا غاسترونومي انديان. علاش هو ما يتعلمش الطياب تاع الجزائر؟ ما عندناش حنا دلا غاسترونومي في بلادنا، ما عندناش دي غاتو تراديسيونيل، القنيدلات، الجزيريات، التشالك العريان. سبحان الله، بوركوا با؟ كاين دي ريستورون مكسيكان بارتو، دي ريستورون شينوا بارتو، دي ريستورون تايلاندي بارتو. لا ما كاش دي ريستورون الجيريان بارتو. هاو دي ريستورون ماروكان دايرين حاله في لا هولندا في الامريكان. لا ما كاش دي ريستورون الجيريان. Pourquoi pas? Quel moi j'ai envie, un américain il dit oh moi aujourd'hui j'ai envie d'aller manger de l'algérien. Pourquoi pas? علاش لا؟
شي حاجه صعيبه. دلا دونس نديرو دي سبيكتاكل دو دونس كسوا في الايب هوب ولا في لا دونس كونتمبورين تاع لي زارتيست، في الكابويرا تاع لي زارتيست الجيريان يروحوا يخدموا على شرهم ايور ونديروا د لا بوبليسيتي للجزائر. ماهيش حاجه كبيره. درك كي نترجموا لي بوام الجيريان ونبيعوهم برا، ولا لي فيلم ولا لي رومان ولا لي بي دي، هادو اللي راهم يقراو تاع لانتربريتاريا ويقراو لي لونغ اترونجير يخدم على شره. وحنايا برا يكون عندنا دي بيبليوتيك دي بيديتيك الجيريان افيك دي لونغ تاع لو بي هذاك المضيف. ماهيش حاجه ديفيسيل. لي زومباساد هادو ياك هما راهم كاينين وراهم خالصين يتسو بوج ان بو. واش راهم يديروا؟ خدمتهم الكونسيستا كوا يكسبورتو لا كولتور تاعنا برا. بسم الله. في هاد لابارتي راني باغي نهضر على واحد لي فيستيفال، على واحد المهرجانات ما يكزيستوش في الجزائر. انا موالف نحضر فيستيفال انترناسيونال تاع لا ميوزيك سيمفونيك، تاع لا دونس كونتمبورين، تاع لو تياتر بروفيسيونيل، تاع السينما ميديتيرانيان ولا السينما ديكول، تاع كيسموه تاني. بغاف بصح كاين دي سيكتور peut-être qu'on a oublié par mégarde. مثلا الميتال الروك في الجيري. علاش ما عندناش اون بروموسيون تاع لا ميوزيك ميتال في الجزائر؟ كاين دي جون اللي يهبلوا على الروك. عندنا دي جروب تاع الروك، وبعدين نديرو بتيت فيديو اللي نهضروا على لي جروب دو روك، على ليفولوسيون تاعهم، على لو تو سكي كونسيرن لو روك. بصح علاه ما نعطولهمش اون اوكازيون باش يبانوا، باش يبيعوا لو البوم، باش يسكسبورت على لترونجي اوسي، باش نحضروا في دي فيستيفال دو روك دو ميتال على الانترناسيونال ونبينوا لو ميتال الجيريان. ما قدروش نديروا ان فيستيفال ناسيونال دو ميتال شاك اني؟ ماشي حاجه صعيبه. توت اون ساشون بلي عندنا دي ميتالو دي غيتاريست اللي يزيفولو في لوروب دو لاست يا جماعه. فلا تركي ما نهدرش، جود نويز هاي دايره حاله فلا تركي. كمان كاين دي جروب كيما اسيل اللي لا ميلونجي بين لا موسيك تراديسيونيل الجيريان و لو روك وراه داير حاله به في لوروب. ils font connaître l'Algérie. alors pourquoi ne pas investir في الميتال en Algérie ومي دو كوتي عابد الشياطين والتمسخير هذاك تاع الجهاله. كمان بركاونا هاوليك اسيل عنده الاخر لا شونسون تاع كونستانتين يصلوا غير على النبي عليه الصلاه والسلام. فرانشمون لو هيب هوب ما عندناش الراب في الجزائر، انا دايرين بحاله في فرنسا يا ناس. ما عندناش لا دونس هيب هوب، لو سمارف، البريك دانس. ما نقدروش نديرو فيستيفال ناسيونال شاك اني تاع هيب هوب في الجزائر وون ليكسبورت للخارج. عندنا دي زارتيست تاع هيب هوب يا ناس ينجح فيه دراهم، كسوا لو هيب هوب ولا كسوا لو روك لو ميتال. نقدروا نديرو ان فيستيفال ناسيونال تاع لا فيلاتيلي، تاع كوليكسيون دو تامبر، منها البوسطه تبيع لي تامبر تخدم، منها نخلقوا مناصب شغل. هو انايا وين نمشي نلقى اليمونطاسيون جينيرال صاحبي؟ الناس ما لقيتش، ما عندهاش افكار باش تخدم، هما نخلقوا لهم ان بوزوان اون دوموند يولي يبيع لي تامبر بور لي كوليكسيونور. نعرف انايا غير واحد قدام لاكار اغا وواحد في لا غروند بوست، هذا مكان يخدموا لي تامبر ولي زوتر ولايه وابار الجي سونتر. بكاش تخلقوا ان فيستيفال ناسيونال، نخلقوا اون دوموند تاع ان فيستيفال ناسيونال تاع لا فيلاتيلي، تاع لي موسمات، تاع هذوك لي كوليكسيونو لي بيس دو موني تاع بكري، لي بيي دو بانك تاع بكري. نخلقوا ان مارشي، نديروا ان فيستيفال انترناسيونال دو ماجي، العاب سحريه. ومو الدراري تاعنا يزهاو، وحنا الكبار نزهاو. انا نشفى خطره برك عندي واحد 5 سنين ولا 7 سنين حضرت ان فيستيفال دو جور داروه في لاصال اطلس في باب الواد، بصح من هذيك ما زدتش سمعت كاع بالعاب سحريه في الجزائر. سي با نورمال. ما نقدروش نديرو ان فيستيفال انترناسيونال دو ماريونيت الكيريغوز كومام يا ناس.
نديرو ان فيستيفال انترناسيونال دو ليتيراتور فانتاستيك دو سينما فانتاستيك فيستيفال انترناسيونال دو فيلم دورور بصح اتونسيون ماشي كلش في الجي درك الجي عندها 3 فيستيفال انترناسيونال وهران عندها فيستيفال انترناسيونال عنابه عندها فيستيفال انترناسيونال ولي زوتر ولايه ما عندهم والو قال مثلا فيستيفال انترناسيونال دو فيلم دورور خيروا له ولايه فيستيفال انترناسيونال تاع لي بوب ولايه فيستيفال انترناسيونال تاع لو فيلم فانتاستيك ولايه تاع لو فيلم دومور ولايه تاع لو فيلم موي بوركوا با راه عندنا واحد ان سينياست اللي دار ان فيلم موي سينما ساميت بدراهمو il a pris un prix il a gagné un prix في تونس نديفلوبو حنايا لو سينما موي ولا نحبسو غير عند شارلي شابلين غير عند لوريلي هاردي نحبسو لتما حنايا غير عند مالياس خلي الجزائر تكون الاول من يحيي لو سينما موي بوركوا با هاو لو فيلم فرونسي تاع جون دو جاردان ما نجحش ما دارش دي اوسكار بلو فيلم موي تاعه نديرو حنايا فيستيفال انترناسيونال دو فيلم موي ونكونوا الاولين اللي اون اكسبلوز في هذا الدومين بوركوا با راكم تهضروا على صناعه سينمائيه وما كاش لي مويان ما سافا با كوتي تري شير ما قدروش نديرو فيستيفال انترناسيونال دو لابي تراديسيونيل وين يجوا يديروا لنا دي ديفيلي دو مود تاع كاع لي توني تراديسيونيل دو بيي كيما في سيدي بلعباس كاين فيستيفال انترناسيونال دو دانس folklorique نديرو في نوتر ولايه فيستيفال انترناسيونال دو لابي تراديسيونيل باسكو الناسيونال دو لابي تراديسيونيل لا ديرينيرمون درنا اون بتيت مانيفيستاسيون تاع لابي تراديسيونيل تاع الهند في البالي دو لا كولتور سا ايتي سا فيزي بليزير بصح نديرو ان فيستيفال انترناسيونال وين كاع لي زومباساد اللي راهم هنا في بلادنا يجيبوا لنا دي مانكان من بلادهم يديروا لنا ان ديفيلي تاع لي surtout le Japon avec les kimonos, les yukata, les Chinois avec la robe chinoise, les Indiens avec le sari, ils jouent, ils diront un défilé de mode تاع leurs habits traditionnels. أنا يا راني هاو في مارس كاين ان ديفيلي د مود بغيت ندي المراه تاعي ونروح قالوا لي لو تيكي مليون دخله مليون تسمى انا والمراه 2 ملايين سي با نورمال ديروا لنا فيستيفال انترناسيونال دو لابي تراديسيونيل يكون فاريي ديفير ودخله كيما راكم ديروا في لوبيرا 60000 80000 تو الموند بوغا ي اسيستي بوركوا با حاجه جديده في بلادنا نقدروا نديروا فيستيفال انترناسيونال دو كوميدي ميوزيكال شكون كان يقول باللي فيستيفال انترناسيونال دو دانس كونتمبوران ينجح في الجزائر شكون كان يعرف لا دانس كونتمبوران في هذاك الوقت شكون يعرف لار كونتمبوران في لو ماما في لا رو ديزلي ما نجحش طباق نجح الور تاع لا كوميدي ميوزيكال تاني سافا اتر هايل انورم مع لي زانديان لي امريكان لي فرونسي هادو ثلاثه برك راح يقلبوها الور ايماجيني un festival international de comédie musicale tout en sachant عندنا l'artiste تاع كمال والي اللي دار كاع لي كوريغرافي تاع الشاب خالد في لي كليب تاعو هو اللي راهو حاكم لا كوميدي ميوزيكال في فرنسا هو اللي طلعها في فرنسا ما تقوليش ما عندناش دي كوريغراف في الجزائر ها سبحان الله ما تجهلوناش علاش درنا اون سول ايديسيون تاع فيستيفال انترناسيونال دو فيلم دانيماسيون ومن بعدها منها في رياض الفتح راني شافي لها on n'en a plus entendu parler. علاش on développe pas l'animation في الجزائر نحبسوا غير عند بابا نزنو نحبسوا غير عند 5 نحبسوا غير على اللي شفاو بكري باديسان علاش ما عندناش دو لانيماسيون الجيريان نديروا ان فيستيفال انترناسيونال دانيماسيون في الجزائر باش on profite de l'expérience des autres pays هاوليك شوفوا غير دريم وورك واش راهي دايره هي دايره حاله دي مليون دولار ما نهدرش على والت ديزني هذيك خاطيه وجوابنا خاطيه لا ماليزي راهم يديروا د لانيماسيون حنا ما نقدروش نديروا د لانيماسيون ونستعملوها ميم في ليدوكاسيون تاع نو زونفون ماشي غير دي فيلم دانيماسيون نستعملوها في ليدوكاسيون يا صاحبي في لا بوبليسيتي تاني علاه اون ديفلوب با لانيماسيون في الجزائر علاه دركا جو في بارلي دان créneau d'un secteur اللي me tient à cœur واللي راهي غايضتني مي نجيبوها من الاخر علاه ما نديروش ان فيستيفال ناسيونال و انترناسيونال كيما تحبوا دو لا كولتور لوديك تاع لي جو فيديو في الجزائر كاين لي جيمر
Ou la plupart des festivals, les jeux vidéo, sont organisés par des jeunes bénévoles, des jeunes amateurs, que ce soit Fim Zaidoun qui met le GDDG, par des animateurs de la radio chaîne 3, ou là qui met. D'ailleurs, je vais vous chercher des noms. Excusez-moi. عندنا par exemple, في juillet 2020, la SAFEX, Africa Games Space, organisé par des jeunes. Compétition تاع jeux vidéo إفريقية. عندنا également في la faculté تاع بليدة في le 14 avril إن شاء الله la coupe d'Algérie تاع الروبوتيك tout en sachant بلي on a été classé deuxième في la robotique en Europe. مانيناش الناس إلى 2001 ولا 2003. Les roboticiens algériens تاع باب الزوار ils ont été classés deuxième في l'Europe. تقول لي ما عندناش بوتونسيال في لا روبوتيك في الجزائر، ما نهضرش على ليتيديون تاع باب الزوار اللي يخدم ان درون طائره بدون طائر. On a le potentiel, on a eu un championnat de jeux vidéo nord-africain داروه في لاصال الحرشه داروه des jeunes. Alors imaginez لو كان on crée une fédération de jeux vidéo في الجزائر de ludique في الجزائر. درك si je parle de ludique نعاود نولي واش يعرفوا في الجزائر؟ يعرفوا دومينو، يعرفوا جو ديشيك، شويه يعرفوا سكرابل، لي زوتر يعرفوا مونوبولي، كيلكوزان يعرفوا الباغامون، دائما يلقاوها لاصقه في جو ديشيك مي ما يعرفوش السيراكوا، يعرف داما جو ديشيك مي الباغامون قليل اللي يعرفه. علاش ما يعرفوش الاوالي لي زيشيك افريكان؟ ما كاش دي انفستيسور اللي يديروا دي زاتولي و ريبرودويز سي جو هنايا، ما كاش des constructeurs de jeux في الجزائر، ما كاش d'autres investisseurs les sous licence يخدموا في des ateliers les jeux هادو هنا في الجزائر. on n'a pas besoin d'importer, on peut les fabriquer هنا في الجزائر. انا راني نخدمهم في الدار بالكرتون ولي كولور و جو لي امبريم باسكو كي نحوس نشريهم ما كاش دي جو دو سوسيتي في الجزائر. نهضر لكم ابالون ما كاش، ستوبيد فوتور ما كاش، اونو شريته في تونس، هيا ان جو دو كارت تاع اونو ما كاش في الجزائر. C'est ce qui prend Makash. Otello Reversi Makash, tout en sachant que le champion d'Europe, Aïch France, c'est un Algérien. L'Otello Alège. Le Cluedo Makash, Trivial Pursuit Makash. Le Carom, c'est tout un championnat international. Yedouhir bzaf les Français ou les Hnouda. On n'a pas une équipe nationale في الكارم اللي تروح ديرنا في لي جوز اولمبيك ولا في لي شامبيونات انترناسيونال. ريسك ما كاش. يوغيو راهم بداو لي جون تاعنا راهم يديروا دي بتيت كومبيتيسيون تاع اليوغيو. كاين دي امبورطاتور اللي راهم يجيبوا لنا هاد لي جو كارت مي ديفيسيلمون ومن داك افيك دي بري بلوتو غاليين. علاش ما كاش كيما اون فوار انترناسيونال تاع لي جو دو سوسيتي؟ لو باكارا ما كاش، بريزيدون ما كاش، بلاك جاك ما كاش، لا باتاي كورس ما كاش، لو رامي ما كاش، لو كامس ما كاش، لو موس. عندنا دي زالجيريان عايشين في اسبانيا كاين دي شامبيون انترناسيونال تاع لو موس. علاش ما يشاركوش هما باسم الجزائر في لو موس ويجيبوا لنا دي تيتر؟ لا سكوبا، لو ويست، لو يانيف ما كاش. نوسفيراتو خدمتو انايا وحدي هنايا. ازول ما كاش. SOS دينو ما كاش. بوم ما كاش. ترول اند دراغون ما كاش. فونتون بيجي ما كاش. شاتو افونتور ما كاش. اوكيا خدمتو انا وحدي بالكرتون ولي كولور يا ناس. اونيتاما، هونشو، فوجي فلاش، نينجا تايزن ما كاش. كوداما، كينغ اوف طوكيو، كاكوزو ما كاش. دوشوكي راني خدمتو انا عند مين ويزيج لي كوموندي ما كاش. تاكينوكو ما كاش. توكايدو ما كاش. لو كين، انابي، كاناغاوا، شينوبي واتا ما كاش. علاه هاد لي جو دو سوسيتي ما كاش في الجزائر؟ ديروا لنا ان فيستيفال، ديروا لنا اون فوار انترناسيونال دو جو دو سوسيتي باش نعرفوا الدراري تاعنا ولادنا اوليو يخرج برا تدحسه طوموبيل ولا يتسوفج قاعد في داره يلعب ان جو دو سوسيتي. نلايموا لي فامي لي كوبل. كل فاميليا مور العشاق مور ان فيلم، الاب الام الخاوه الخواتات الدراري قاعد يتلايموا اوتور دان بلاطو دو جو دو سوسيتي ورانا نلعبوا توس انصامبل. منها تيستي لي كونيسونس كولتور جينيرال تاعك، تخدم مخك، سي ان انترينمون بور لي سيرفو. نزهاو نحو على خواطرنا. كاين اللي ما عندوش وين يخرج، ما عندوش وين يحوس، وما يكون عنده ان جو دو سوسيتي يا صحابي.
ديجيت ما كاش، تيرافورميشن مارس ما كاش، لو تريزور دي لوتان خدمتو انا وحدي هنا في الدار جلي امبريمي، زومبيز ما كاش، ستار تريك كاتان ما كاش، ليلو دراغون خدمتو انا وحدي قاعد نشوف دي فيديو في اليوتيوب وخدمتو، جايبور كيف دايستون ما كاش، لو روا دينا ما كاش، سبيل كاستر ما كاش، ارمادورا ما كاش، شادو انترز ما كاش، رايفر دراجونز، دراجون ران، شاسور دي ليجوند، سمونر وارز ما كاش، ارشيميج ما كاش، كوسميك انكونتر، زومبيسيد. علاش راني نقول لكم كاع هذه لا ليست باش تعرفوا بلي سي ان موند فاست. في الكندا وداير حاله، في الامريكان داير حاله، في فرنسا راهي غير هنا قريبه داير حاله. حنا ما عندناش ميم با ان جو دو كارت تاع لاس دو بيك، هو ماشي عيب. دراغون ريج ما كاش، جوبلين اي ان سي ما كاش، كيف ترول ما كاش، فليت كوماندر، ايفو، ايكو، لو دونجون دو نهربوك، لو غوست ستوريز، بيج بوك اوف مادنس، ميدوري، سكاوش مارودرز، كوريو، سيجرست، بانج، زومبي دايس، اتس ذا رود، ويلكم تو ذا دنجن، ستار بريولزم، ريد بلانيت سبلندر، سنو بليند، راتل سنيك سيتي، مونتانا، دي سي بلاك بيلدينج، كستوم هيروز، كستل لوت، انكن جولد، هيرو الوي، تايم لاين، كاكاو شوكولاتل، لوف ليتر، ماسكاراد خدمت وحدي هنا في الدار، اربوريتم، لوردز اوف سكوتلاند. ما نقدرش نمبريمي كلش، ما نقدرش نخدم كلش وحدي، لازم دي زاتولي يخدمونا هاد لي جو. باسكالز روكت، كورسار، سيفن وندرز دويل، تزار، كاباليو، هادو ما كاش، ما كاين والو في الجزائر يا ناس. سي غاف.